عند سيد اي متر بتاني. متر ب 30 جنيه. شايف القماش كده اهو، متر ب 30 جنيه. ده كله قماش تنجيد، تعمل كفر، ده الكفر ده هو اللي هو المكشكش، وفي الحاجات ده متر ب 30. شايف الخامة بتاعتها ما شاء الله عليها حلوة. ده كله فين؟ عند سيد او ابراهيم، 2 فرشة واحدة، ده كله 30 جنيه. شايفين الشكل ده اهو، حلو قوي. وده كمان اهو حلو او ما شاء الله، دي تتعمل كفر انتري جميلة، متر ب 30 جنيه. ده كله 30 وده ب 30، ده كمان 30 جنيه. هقرب لكم 30 جنيه اهو، ده شكله بيجي السيد، حب يجيب هو وقعد في اول السوق اهو زي ما انتم شايفين كده، عشان ما اجيبش وش حد. ده 40؟ اه 40 صح؟ ده ما شاء الله عليها، شايفينها 40 جنيه. ده قماش تنجيد اهو ما شاء الله عليها، شايفين؟ بصوا ده الوش بتاعه ضد، شايفين الرسومات شكلها عامله ازاي؟ متر ب 40 جنيه، حلو قوي. ده ب 30، ده الساتان ده 40 صح؟ ده ب 30، ده قطيفه اهو، ده اهو المتر ب 30 جنيه، في منه الاسود والبني، وده المتر ب 30، ده الساتان اهو، حلو قوي. القماشه دي ب 30 جنيه ما شاء الله، قماشه التنجيد حلوه، شايفين الشكل كله اهو. ده ب 30 جنيه، ده فين؟ عند سيد. ده ب 30 وده ب 30، والستان ده ب 30 صح؟ 30 صح؟ اه ده 30 جنيه. شايف الخامة بتاعته؟ الأزرق والأحمر والأخضر، كل الألوانات دي بتاعته اهي، متر ب 30 جنيه. شايف الشكل بتاعها عامل ازاي؟ ما شاء الله عليها، والفرشة بتاعها جميل، حلو قوي. ده أمال القماش الجنس بكام؟ 80. ده كله 80، واللي هنا ده بكام؟ ده ب 50. ده نوع القماش ده جبردين، جبردين ب 50، والجنس ب 80. ده كله فين؟ عند سيد. شايف الاشكال دي كلها ما شاء الله، عنده تشكيله النهارده حلوه. ده القماش اهو، حلو قوي القماش ده، شايفين شكلها عامل ازاي؟ حلو ما شاء الله، جميله. شايف الالوانات تحفه بصراحه، عنده تشكيله النهارده حلوه. ده الجنس اهو، شايفين الجنس ده، جنس اهو متر ب 80 جنيه. ده جنس اهو حلو قوي ب 80، وده ب 80. كل اللي انتوا شايفينه ده جبردين ب 50، والجنس ب 80 جنيه. ده كله فين؟ عند سيد. ده الفرشه بتاعته اهي، كل الحاجات دي اهي زي ما انتوا شايفين، كل الحاجات دي في ب 30 وفي ب 80 وفي ب 50. ما شاء الله عنده تشكيله حلوه قوي النهارده، حلوه. اقرب لكم على القماشه اهو، نبص بصه تاني، كل الحاجات دي موجوده عنده. شايف الحاجات دي كلها اهي، ده كله فين؟ عند سيد. ماشي ما شاء الله عليها حلوه. ده الفوشيه الاخضر بتاعها جميل، ده الاخضر اخضر، اللون ده حلو قوي جميل. والزهري، شوف الزهري ما شاء الله عليه، الزهري حلو ازاي. شايفين الشكل ده كله فين؟ عند سيد.